الهرمون كونتراسبشنز كنا وقفنا على الابسوليوت كونترا انديكيشن اعتقد صح؟ سايد افكت كونترا انديكيشن مش وقفنا عندها ولا سلايد 15 اللي هي كونترا انديكيشن. تمام. زي ما قلنا ان هي الهرمونال كونتراسبشن قلنا ان هي يا اما كومبايند او بروجسترون، والكومبايند يعني استروجين وبروجسترون، وخدنا ان هي يا اما مونوفيزيك او باي فيزيك او تراي فيزيك. احسنهم تراي فيزيك، بعد كده باي، اخر حاجه المونوفيزيك. طيب المونوفيزيك يعني ايه؟ يعني في constant amount of estrogen and progesterone all through the month. طيب انما البايفيزيك بتتغير مرتين، الترايفيزيك بتتغير 3 مرات. مش علينا الدوزز، لكن عندنا مثلا في الترايفيزيك الاستروجين بنبدا 30 40 نرجع 30 تاني. البروجسترون ويعلى ما بينزلش تاني. كويس؟ ده اللي هي الترايفيزيك. ده mostly near to normal physiology، فبالتالي احنا بيهفنا ونبدا بالترايفيزيك until كده. الا لو البيشنت عندها ابلكيشن ان هي تاخد مونوفيزيك، مثلا قلنا ان لو في بريك ثرو بليدنج ايليا او ميدا بتاع الاستروجين، ليد بتاع البروجسترون. فلو واحده مثلا بتيجي تشتكي اثناء ما بتاخد كونتراسبتيف بيلز بيحصل لها ايه او ميد سايكليك بليدنج، معناها ان انا محتاج ازود ولا ازود الاستروجين ايه او ميد استروجين، بدل استروجين. او لو جت بتشتكي انا كويسه جدا لكن في اخر اسبوع بينزل عليها كل يوم ايه بلاد، فده معناها ان كميه البروجسترون ما هيش كفايه بالنسبه لها فزود البروجسترون شويه. كويس؟ ده ملخص اللي كده. Most of side effects arise from combined contraceptive pills from using of estrogen. يعني معظم السايد افكت بتاعتنا عشان وجود الاستروجين. هنشوف دلوقتي. عشان كده خدنا هناخد النهارده ان في حاجات ابسوليوت كونتر انديكيشن، وابسوليوت معناها ما استخدمهاش اطلاقا لاي سبب كان. يعني لو واحده عندها كانسر بريست او جينيتال باك او سسبكتد، يعني واحده سسبكتد يعني عندها دايجنوز فاجينال بليدنج وسسبكتد ان هي تبقى مالجننت، يبقى ما تاخدش لحد ما نشوف هل هي مالجننت ولا لا. واحده كشكت كولوسوف ويتولوسوف ابيتايت وعندها فاجينال بليدنج، ده مصدر مالجننسي انتل بروف ده اذروايز. كويس؟ حاجه ثانيه لو هي بريجننسي او سسبكتد ان هي تبقى بريجننت. يعني ايه بريجننسي؟ بريجننسي يعني راحت خدت عينه دم وعملت تحليل وجت قالت لك انها يبقى دي بريجننت. واحده غايب عليها الدوره يعني ما نزلش عليها سايكل كويس وعدى اسبوعين 3 يبقى دي سسبكت. ميديكو ليجال شرعا وقانونا لا تعطي اي كونتراسبشن الا لما تعمل بريجننس تيست خالص. والله لو حلفت لك على المصاحف بتاعت الدنيا كلها. ليه؟ بتدخل في حاجات قصص مشاكل زوجيه ومشاكل في الميراث ومشاكل مش عايزه تخلف من جوزها وجوزها يجي يرفع عليك قضيه وهو عامل كل الحق. قد تكون هي الفرصه الاخيره بالنسبه له ما يحصلش حمل بعد كده. لا ممكن واحده مثلا خلاص عارفه ان هي بريجننت وجايه تاخد وسيله عشان تنزل ايه؟ وهي اصلا تقول لك لا ده انا مش هعمل وهحلف لك ومش عارف ايه والكلام ده، ما فيش الكلام ده. تعمل وتجيب دوكيمنت وتاخد نسخه تبقى معاك ان هي مش بريجننت وبناء عليها الاي يو دي الانترستراين ديفايس انسيرشنز غالبا بيعملوه في اخر ايام الدوره. ليه؟ عشان يتاكد ان في بليدنج، عشان يتاكد ان مفيش بريجننسي. مش عشان ان هو يعني اثناء، لا ده هو علشان بس يبقوا متاكدين ان هو في سايكل يعني مفيش بريجننسي. يعني دكتور الكونترسبتيف بيلز لازم اشتريها بالصيدليه، لازم فيها انا بتكلم على الليجابيلتي. يعني انت كدكتور
لكن انت هتروح تلاقي في دكتور او دكتوره بتركب عادي وتحسن ويعمل حاجه، لكن بتتكلم على الصح. وقت ممكن واحده تبقى هي عارفه او واحده صاحبتها كلمتها خدي كذا، تروح للصيدليه بتصرف لها. يعني مو نوع الصفحه. ايه؟ مو لازم ورقه. يعني انا ما اعرفش السيستم هنا في الصيدله او مو لازم. مش لازم، لكن احنا في مصر عادي. يعني الواحده ممكن تروح وتبعت حد قريبه هات لي كذا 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 على طول. كويس؟ طيب cardiovascular disease او personal history of coronary artery disease او embolism او myocardial infarction. يعني لو واحده عندها cardiovascular diseases وخاصه اللي هو ischemic heart يعني زي اسكيميا اللي هي الذبحه الصدريه او myocardial infarction. كويس؟ ليه؟ لان هي بتزود البروتين فاكتور، بتزود الترايجليسيرايد، معناها تزود الريسك ان هي ممكن يحصل لها myocardial infarction. الستروك والمايجرين، يعني واحدة عندها ستروك قبل كده أو مايجرين والنون إن هي مايجرين. طيب ساعات الاستروجين نفسه يعمل مايجرين. في هذه الحالة يا إما أديها لمدة 365 يوم أو أشفت الأذر. قلت لي واحدة عندها مايجرين وجاية يعني واحدة تقول لك أنا بيجيني صداع كده بياخد عيني وصير والحتة ودي كده، وبيجي مثلا أشتكي منه أحس إن أنا بشم حاجة غريبة، بعدها بساعة تبدأ الأتاك تقعد معايا 6 ساعات باخد انالجيزكس ويفك بعد 6 ساعات مثلا. كويس؟ ده مايجرين. او هي تيجي تقول لك والله انا عندي مايجرين، يبقى خلاص ما ده كونتر انديكيت. طب لو انت عطيتها كويس وهي اوريدي يعني بدات تظهر عليها اعراض المايجرين من الاستروجين ممكن يبريديسبوز، يبقى ما عندك حل من اثنين، يا اما تكمل على الاستروجين في 65 يوم او نعمل شيفتنج للاذرز. الاذرز مور بروجسترون او اذر ميثودز. تمام؟ في الليفر ديزيزز، في الاكتيف هيباتايتس، جوندس، هيومرز، ادفانسد سيروسيس، وخاصه في الليفر ديزيزز غير ده في البيلياري سكريشن ان هو الاستروجين بيقلل الكوليسترول كليرنس. كويس؟ يعني يعمل ستيزس في البيلياري سيستم، فلما يعمل ستيزس ده بيديسبوز للكوليسترول، فالعيانه اللي عندها كوليسترول غالبا ما بنديهاش. كويس؟ طيب الميجر سيرجري او سيرجري اوف ذا ليج، يعني واحده عامله عمليه كبيره او في رجلها، لو لازم تاخد موبايل كونتراسيبتيف بيلز وهتضطر تعمل عمليه نوقفه قبل العمليه شهر. ليه؟ برضه عشان نرجع الكلوتنج فاكتور للنورمال، عشان العيانه دي لو حصل ان احنا لو احنا حصل ان احنا عطيناها وهي بعد الميجر سيرجري غالبا ما بتقدرش تقوم لمده، فده بيحصل ستيزز والكلوتنج فاكتور عاليه فيحصل لها ديب فين ثرومبوزس، ممكن تسرح الجلطه شويه يجي لها مايوكاردال انفاركشن. كويس؟ طيب لو واحده سموكر كويس واكثر من 35 سنه ده كونتر انديكيشن. لو اكثر من 35 سنه بس ومش سموكر ده ريلاتيف، يعني ممكن اديها وما اديهاش. بمعنى يعني هشوف الاذر كونديشنز والله الامور كويسه ومش هينفع معاها حاجه ثانيه يبقى خلاص ما فيش مشكله. بس ويز كوشنز. انما لو اكثر من 35 سنه وسيجرت سموكرز ده خلاص ابسوليوت كونتر انديكيشن. طيب هيجري ايه ان هي لو تاخده هتبقى مور ريسك ان يحصل لها مايوكاردال انفاركشن. خلاص؟ لو هايبرتنشن والهايبرتنشن ده مش متظبط، بمعنى ان هي يعني هايبرتنشن ورغم ان هي بتاخد ادويه ضغطها ما ينزلش عن 160 على 100، برضه دي ابسيل كونتر انديكيشن. خلاص؟ طيب عندها يجوز فاجينال بليدنج لان هو ممكن يكون كانسر. خلاص؟ يبقى دول اللي هم ابسوليوت كونتر انديكيشن. لما نيجي سؤال مثلا في الامتحان، وطبعا حاجات مهمه في الحياه العمليه هتتلقى اسئله غير عاديه في هذا الموضوع، خاصه من الناس اللي هم قرايبك، اخواتك، ولاد عمتك، ولاد عمك، اصحابهم يسالوهم هم يعني وهم يسالوهم وهكذا. فانت لازم تكون ملم بالموضوع. لما تيجي مثلا واحده تقول لك انا عايز اعرف ان انا كانديد ان انا اخد كومبايند ولا لا. كانديد يعني ما فيش كونتر انديكيشن، يعني لو حضرتك مش عارف دولت مش هتعرف تجاوب، او ممكن تكون عندها حاجه من دي وتقول لها خد تجيب لها مصيبه كبيره. كويس؟ يعني لما نيجي هنا بنقول مثلا mention 5 absolute contraindication ولا which of the following is absolute contraindications of hormonal contraceptives لو في حاجه زي كده، لكن مش هنيجي نقول لك ترصهم كلهم. مفيش حاجه اسمها كده يعني. خلاص؟
طيب كونتر انديكيشنز للبيلز اللي هي ريلاتيف معناها يعني ممكن ادي او ممكن ما اديش، لكن الافضل ما اديش. يعني لو ممكن اخد وسيله ثانيه اتس جود، لو ما كانش مش هينفع يبقى لازم اعمل لها مونيتورنج كويس. يعني لو كمل هيستوري كارديوفاسكولار ديزيز لكن الشخصه نفسها ما عندهاش، لكن ابوها وامها عندهم اسكيميك هارت، ده انا يعني احط دي اخر حاجه. نفعت اي حاجه ثانيه هنقوله بعد ما نخلص كلهم. لو ومن اكتر من 35 سنه بس مش سموكرز، ما حدش يستغرب، في ستات كتير جدا جدا بتدخن وساعات بيدخنوا هو جوازهم ناس بتبقى وساعات ما تبقاش مدخنه وجوزها يخليها تدخن. يعني هي وفي ناس في شعوب يعني بيكون فيها التدخين ده حاجه يعني زي مثلا بيشربوا شاي مع بعض كده يعني. فهي السموكر دي هتلاقوها كتير جدا جدا. لو اكتر من 35 سنه بس ريلاتيف ومعاه سموكر ده ابسوليوت كونترانديكيشن، لكن لو اكتر من 50 سنه لا غالبا ده خلاص يعني ده الاوبيزيتي. يعني فوق 50 سنه ابسوليوت البيلز. لكن عندنا اذر نسب كتير هنقولها دلوقتي. يعني انت مثلا عندك خلينا بس عشان نكمل، يعني في كاندم وفي رينج او جيل سبيرمسايدال جيل ده اول واحد، بعد كده اي يو دي بروجستيرون اويلي، بعد كده كومبايند كونترسبتيف. خلاص؟ طيب الاوبيزيتي لو البيزل ميتابوليك اندكس طبعا عارفينها بتتحسب ازاي، اكتر من 39. طيب السموكينج اكتر من 15 سيجاره في اليوم بس مش 35 سنه، اقل من 35 سنه مدخنه، اكتر من 35 سنه ومش مدخنه ده ريلاتيف، لكن لو اجتمعوا الاثنين ده ابسوليوت. كويس؟ طيب في الدايابيتس والبري دايابيتس او هايبرتنشن لو هي مش 160 على 100 يعني هايبرتنشن وكنترول يعني 130 على 90 ماشي، فاستخدم معاها. لكن في هذه الحاله اعمل بروبر مونيتورنج للبلاد بريشر، يعني لو هي بتقيسه كل اسبوع لا قيسيه كل يوم. طيب لو حصل ان هي كانت متظبط البلاد بريشر بتاعها وبعد ما بدات تاخد كونترسبتيف بيلز رغم ان هي بتاخد نفس العلاج بدا يزيد، لا يبقى بقت ابسوليوت. معايا؟ دي نقطه معناها اذا بدا يزيد من اشاره يكبر. ايه؟ هي الاشاره يكبر من افويد لا افويد لو اكثر من 160 على 100 يعني في الهايبرتنشن العاديه اقل من كده ريلاتيف، لا مش عادي ريلاتيف. يعني ايه؟ احطه في ايدي وابص على الحاجات الثانيه لو محتاجات دي، لكن لو اكتر من 160 على 100 لا يبقى الموضوع منتهي بالنسبه لك. حتى لو مش هينفع تاخد وسيله خالص تعمل سيف بيريود. كويس؟ طيب في حالات هايبركوليستروليميا وزاد الترايجليسيرايد لونج تيرم الموبيليتي عشان الكلوتنج فاكتورز، يعني لو لا قدر الله مثلا واحده عامله عمليه او اتكسرت مثلا ولازم هتنام في السرير، فمعناها يبقى يحصل في ستيزز مو ان هي يحصل لها دي بي ثرومبوزيس. طب لو انت عطيت هرمون كونترسبتيف بيلز هيزود الريسك بتاعها. حد يقول لي طب واحده يعني مثلا رجلها مكسوره ونايمه وهتاخد هرمون كونترسبتيف بيلز ليه؟ هو ايه اللي هيحصل اصلا؟ لو واحده مكسوره ولا لا بيحصل. بريست فيدنج ده ريلاتيف كونتر انديكيشنز، بمعنى هو الصح ان هي ترضع طبيعي. كويس؟ طيب ساعات ستات بتدلع مش عايزه ترضع طبيعي، حافظ على جسمي عشان مش عارف ايه وايه وايه ما يحصلش ترهلات والكلام ده. في حاجات مثلا بتاخد ادويه ما ينفعش ان هي ترضع معاهم، في يعني حاجات ميديكال كونتر انديكيشن وحاجات ريلاتيف بيرسونال. المفروض ان هي بعد 6 اشهر تبدا تاخد كومبايند كونتر، ده الصح. لكن في ناس بتاخده من ثاني يوم وثالث يوم. نعم. نخاف ان قلل كميه الملك ولا نخاف انه بيوقف الملك خالص. بيوقف الملك في اول اسبوع غالبا من الكومباين الملك سكريشن بيقف وغالبا ما بيرجعش تاني. فاحنا بنقول 6 اشهر على اساس ندي للبيبي فرصه على الاقل رضاعه طبيعي. وطبعا بتحاول معاها وتقنعها وما ينفعش وترجع والرضاعه الطبيعيه والموضوع منتهي فتلاقي وفروض 6 شهور. طيب يوتراين تيومر زي الفايبرويد جول ستون وكل السيستايتس في الازمه والاكزيما والليفر، ان هي بتزود الكوليسترول كونسنتريشنز وتقلل باي اسيد سكريشن في حالات المنتال ديبريشن. يعني لو عندها ديبريشن او مايجرين او هيدكس او ايبيليبسي. كويس؟ هنعرف ليه في المنتال ديبريشن
كويس. والمايجرين والهيدك هو بيوجمنت الحاجه دي. في الابيليبسي مش بيزود، لكن هو لو انت خدت الابيليبسي يعني صرع، يعني بص تلاقي يدخل في اتاك كده ويتشنج. الفكره ان هو مع الابيليبسي بتاخد ادويه غالبا بيكون منهم فينوتون او فينوباربيتون كويس، ودولت ده بيكسروا او هم بيكسروا كونتراسيبتيف بيلز، فينوباربيتون وفينوتويدز دولت هيباتيك مايكروزوما زي انديوسرز، فبيزودوا الديستراكشنز ليفل بتاع الكونتراسيبتيف بيلز. دكتور الميجرين ايه؟ الستروك يعني في مثلا يقول لك ده حصلت له جلطه، حصلت له اللي هو الشلل النصفي المتعارف عليه، يعني جلطه او برين هيموري تقريبا بتحصل هنا فبيحصل الجليبس. ده المايجرين ده هيدك عادي، بس هيدك عادي ياخد نص الوش ويستمر في نفس الوقت. طيب الميجرين دكتور موجوده تحت وفوق بالابس؟ مايجرين لو هو بدا، لو هو عندها ده كونتراسيبشن. لو هي بدا يعني هي ما عندهاش بس لما خدت وبدات عندك احتمال فيه، الافضل توقف. لو انت عندك وسيله ثانيه افضل ما تكملش فيها، لكن لو عطيت تضطر تكمل 365. خلاص؟ طيب دراج انتراكشنز مع الكومباتيف كونتراسيبتيف بيلز دي مهمه، هو المهم كويس. هيباتيك مايكروزومال انزيم انديوسرز، بمعنى انا عندي ادي الكومباتيف كونتراسيبتيف بيلز وعادي الهيباتيك مايكروزومال انزيم اللي بيكسره، المفروض نورمال بيكسره عادي وبتاخد حبايه في اليوم وبيعمل لها بروتكشن بنسبه 99.7 كويس. طيب انا جيت اعطيت حاجه مسكت الهيباتيك مايكروزومال انزيم عملت له ستيميوليشن، معناها كسر بنسبه، معناها الافكاسي بتاع البيلز، معناها جيت بريجننت ايزلي. يعني لما نيجي نقول which of the following drugs if it is taken or concomitant use with contraceptive pills patient can get pregnant، او يقول لك ان واحده بتاخد combined contraceptive pills وجيت pregnant which of the following may be the cause. يبقى طبعا الكلام كتير، خلينا اللي هي البودر، يعني مثلا نحفظ فينيتوين، بايوجليتازون، ريفامبيسين وريتونابين، على الاقل 4 اسماء. خلاص؟ وصل؟ طيب البيلز انهبت ذا افكت اوف اذر دراج، يعني لما تاخد بيلز معناها اعمل موديليشن للدوز، ازودها شويه، هي بتعمل تزود الكوليسترول فاكتور فبالتالي الانتي كواجولانت، بتعمل هايبر جلايسيميا فهي بتوبوز او تعكس شغل الانتي دايابيتكس. نفس الكلام هايبرتنشن، ثيرويد هرمون، هايبر كوليستروليميا. سيبنا من الاخيره دي عشان يعني هتبقى صعبه عليكم، لكن نعرف الحاجات دي ليه؟ لان هي بتزود الاوبوزنج اكشن، هي بتعمل هايبرتنشن فبالتالي انت هايبرتنسيف دراجز هنضطر نزود شويه كويس، هتقل الافكاسي بتاعته. خلاص؟ طيب حاجات تزود السايد افكت بتاع البنز، هي بتعمل كلوتنج فاكتور، تزود الكلوتنج، لا تزود السايد افكت، يعني فهي يعني مثلا هي بتعمل سايد افكت وحاجه دي بتعمل سايد افكت، ده بنسميهم سينرجيزم، يعني واحد يساوي اكتر من 2. تمام. يعني مثلا عندنا الانتي فايبرينوليتكس، يعني هي معناها بطريقه ثانيه بتزود الكلوتنج فاكتورز. خلاص؟ التوباكو سموكينج كويس، البروتيز انهبيتورز والفيتامين سي. البيرس بتزود الافكت والتوكسيستي في اذر دراجز. خلينا نعرف بس مثلا بنزودازولين ونون سترويدال وايس انهبيتورز. خلاص؟ طيب الكلينيكال يوز بتاع الكومبايند كونتراسيبتيف بيلز، وناخد بالنا الكلينيكال يوز والانديكيشن في الحاله العمليه. ليه بقى؟ يعني بتستخدم في كونتراسيبتيف بيلز. المره متاحه يعني كونتراسيبشن ده الاستخدام الاخير. لكن عايز اسالك سؤال يا محمد، واحد صاحبك اتصل عليك وقال لك ده انا دخلت الغرفه بتاع اخته جت ده 20 سنه لسه طالب، وبفتح الدرج بتاعها بدور على حاجه فيه شريط كونتراسيبتيف بيلز، وهو انت صاحبه يعني بتقول عليها في مصر الانتيم، يعني ازاي؟ لا مش انتبه دي حاجه لا يعني صاحبه رحت جوه فهو بيقول لك على اساس انت هتحفظ سره، هو
هو ظن فوق وظن سيء. هو بيقول لك انت حصل كده فايه الموضوع؟ انت ترد عليه يقول لك الدواء ده يصوره لك يقول لك الدواء ده بسبب ايه؟ محمد بس ده بتاع موانع الحمل. اكيد هي مش عايزه تحمل، انت ما تعرفش هي متجوزه ولا مش متجوزه. يجي يروحوا ايه؟ طب ايه؟ لا بتحصل مشاكل كتيره جدا. فكره ان في اذر يوزز بتاع موبايل كونتراسبتيف بيلز غير الكونتراسبشن. غير الكونتراسبشن والتاني غير الكونتراسبشن. بمعنى ممكن تاخد واحده فيرجن صغيره انمارد، ايوه في الحالات دي كده. يعني اول حاجه كونتراسبشن ماشي، لكن ممكن لو واحده عندها اندوميتريوزس، طيب لو واحده عندها ديسمنوريا يعني صعوبه درينج نسر سايكل، ودي انواع كتير. ديسفانكشن يتراين بليدنج او ايفن حتى مينوراجيا. يعني ممكن تكون الفتاه دي عندها مينوراجيا وعامله لها انيميا. مينوراجيا معناها اكسسيف نسر سايكل بليدنج كميه وايام، فبتاخد اللي هي ايه؟ لو هي مينوراجيا ناخد الريجيمين انهو 24 زائد 4. مش احنا قلنا هناخد بدل ما هي 7 ايام بليدنج نخليهم 4 عشان نقلل كميه البلاد لوس. فهي ممكن تكون سيمبلي خالص واحده من مينوراجيا بسيطه جدا. فالدكتور قال لها خدي ده ننظم بيه السايكل شويه وعشان نقلل البلاد لوس، وهي اصلا يعني اشرف من الشرف. ها بري منسترال تنشن او امينوريا. امينوريا يعني absence او complete absence of menstrual cycle، والكلام ده ممكن يبقى برايمري او سكندري. برايمري يعني من اول مينارش ما حصلهاش menstrual cycle، ده بنسميها برايمري امينوريا. سكندري امينوريا يعني جالها menstrual cycles وكانت ماشيه كويسه ولسبب ما وقف كويس. طبعا اول سبب في الامينوريا يكون اول سبب في الامينوريا يكون ايه؟ اول سبب يعني واحده تتصل بريجننسي. اول سبب في الامينوريا بريجننسي. اعمل بريجننس تيست. طب ده هي مش متجوزه برضه اعمل بريجننس تيست، ما انت ما تضمنش بقى كويس. بعد كده لو هي مفيش، لو هي مثلا واحده متجوزه ومخلفه يعني كان في منها سايكل وجات بعد كده بتقول لك انا عندي امينوريا. امينوريا دي بنسميها سكندري امينوريا.